عليكم السلام. أهلا بكم محبتي في هذه الحلقة 269 من لحظات قرآنية، ونتحدث فيها عن نوعي كتاب الأعمال يوم القيامة. كل فرد لا يعيش بمفرده، يعني الإنسان مخلوق مدني يعيش وسط مجتمع، يتعامل مع أسرته، مع جيرانه، مع محيط عمله، في قريته، في كذا في كذا. وفي نفس الوقت له خلوته. يعني انت في يومك بتروح الشغل، بتقابل فلان، بتعمل فلان، بتعصي هنا، بتعمل هنا، وبتيجي تروح البيت تقعد لوحدك الى اخره. بالتالي في تسجيل اعمالك في كتاب اعمال جماعي بيتناول بقى انت نشاطك في المجتمع وعلاقتك بفلان وفلان والى اخره. وبعدين في كتاب بقى اعمال خاص بيك، اللي هو بيتناول علاقاتك ديت مع الناس دي، ويعني اعمالك الخاصة اللي هي مش حد معاك فيها. ففي عندنا نوعين من كتاب الأعمال: كتاب أعمال جماعي لكل مجتمع أو ناس عايشين مع بعض، وبين كتاب أعمال فردي بياخده كل واحد ويبقى هو ده الخاص بيه. وبالتالي مفهوم إن هو كتاب الأعمال الجماعي بيتاخد منه نسخ لكل فرد في هذا المجتمع. نفرض إن أنت عايش في قرية، فكتاب أعمال جماعي بتاع القرية كلها، وبعدين بتطلع منه نسخة اللي تخص سيادتك لوحدك. الله سبحانه وتعالى يقول عن كتاب الأعمال الجماعي بخص بقى الجماعة الكافرين. يقول سبحانه وتعالى في الآية 49 من سورة الكهف: ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. سبحانه وتعالى. يعني شوفوا، يبصوا بقى إلى كتاب الأعمال بتاعهم وشايفين بقى تسجيل حي بالصوت والصورة وبالألوان الطبيعية وغير الطبيعية لكل شيء. يقول لك يعني ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. يعني ما فيش فيه حاجة. يعني سبحان الله. وبعدين يوم القيامة الموضوع كالآتي: إن هو كل أمة بتكون جاثية تنتظر كتاب أعمالها، ولما ينادى على كتاب الأعمال الجماعي بتروح، وبعدين بيطلع من كل كتاب أعمال جماعي نسخة خاصة بكل فرد من هذه الأمة. وده ما جاء في سورة الجاثية. يقول سبحانه وتعالى: وترى كل أمة جاثية، كل أمة تدعى إلى كتابها، إلى كتاب أعمالها. يعني اليوم تجزون ما كنتم تعملون. يعني اللي انت عملته هتحاسب على أساسه، إما تعاقب به، إما تنعم به، إما تعاقب به خالدا مخلدا في الجحيم، وإما تنعم به في الجنات أبد الآبدين. يقول سبحانه وتعالى: وترى كل أمة جاثية، كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إن كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. يعني اللي انتم بتعملوه خدنا منه نسخ. كتاب أعمال جماعي فيها كل النسخ، وبعدين كل واحد منكم بياخد نسخة اللي خاصة بأعمال حضرته. ويقول سبحانه وتعالى في سورة الإسراء الآية 71: ويوم ندعو كل أناس بإمامهم. الإمام هنا بمعنى الكتاب. فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. يعني برضو الإمام اللي هو كل أمة جاثية والكتاب أعمالها بيكون واقف كده، وبعدين بيؤخذ من كتاب الأعمال الجماعي كتبا فردية لكل شخص. يقول سبحانه وتعالى في سورة الحاقة: يومئذ تعرضون. خلي بالك الأسلوب هنا بأسلوب المبني للمجهول، يعني غصب عنك تعرضون، لا تخفى منكم خافية. مفيش حاجة، كل تبقى واضح كل حاجة أنا أعمالك.
كتاب أعمالك الفردي بقى، هنا الكلام عن أعمالك الفردي. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم أقرأ كتابي إني ظننت أني ملاق حسابي، فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. وما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابي ولم أدري ما حسابي، يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني مالية هلك عني سلطانية. يعني لما تتفكر في هذه الآيات وتنظر إلى المستبد الشرقي هيصعب عليك، لأنه هيقول بقى ما أغنى عني مالية، كل الأموال اللي سرقها وحطها في بنوك بره سابها، والسلطان اللي كان بيتحكم به في رقاب الناس ضاع، هلك عني سلطانية خذوه فغلوه إلى آخر ما جاء في الآيات. يصعب عليك. في نهاية الأمر كل إنسان مننا بيجري في هذه الدنيا وبيكدح فيها، يعني يعمل فيها بجد وإصرار عشان خاطر يوصل إلى منصب، عشان خاطر يوصل إلى فلوس، عشان خاطر يعمل صالح. ربنا سبحانه وتعالى يقول يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. أنت الكدح بتاعك ده والشغل بتاعك في الدنيا بيروح لربك وهتشوفه فملاقيه. هتلاقي ربك سبحانه وتعالى يوم لقاء الله، وهتلاقي عملك سواء كان عملا صالحا أو كدحا صالحا أو كان كدحا سيئا عاصيا. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا، وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. سورة الانشقاق. يعني الواحد اللي هو خاسر بياخد كتابه بشماله ومن وراء ظهره وبقى ضاع بقى. يعني أكبر خسارة في الدنيا لا شيء بالنسبة لخسارة الآخرة. يقول إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. يعني خسارة الدنيا معوضة، حتى لو أنت معاك بليون دولار في نهاية الأمر أنت بتسيبه، ولو خسرت ممكن تكسب بكرة. يعني في الدنيا كل شيء نسبي، أما يعني مكسبها نسبي وخسارتها نسبي. أما خسارتك في الآخرة تعني الخلود في النار، والخلود في النار يعني وما هم بخارجين من النار، يعني حياة خالدة مخلدة في الجحيم عليها أبواب موصدة في عمد ممددة مش طلوع منها. ده أكبر خسارة. هل يعني أعددنا أنفسنا لهذا؟ هل حرصنا على أن يعني نبيض كتاب أعمالنا بالصالحات؟ يعني هذا سؤال أسأله لنفسي قبل أن أسأله لغيري. أهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. وهنا رابط عن كتب أحمد صبحي منصور متاح لها فيه، يعني في هذا الرابط كل الكتب. وأهلا بكم وعليكم السلام.